دعونا نسافر مع خيال الشاعر القادم. قال إن لكل لغة معجم، ومعجم لغة الحب ميثم. أنتم وقداح الشطرة ميثم محسن. الشطرة الشاعرة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لي الفخر أن أحضر هكذا مهرجان، وشكرا لنكران الذات ولهؤلاء الأبطال الواقفين على مود نجاح هذا المهرجان. قصيدة إلى من اجتمعنا لأجلهم. فأحدهم قائلا وهو معاتب للوطن وللمسؤول، يقول له 180 شي كفن طبيب، 180 شي كفن طبيب، 180 بيها كم درب، وطن عايش لك وما عايش لي ليش، وتاه بيك اللي يحل من اللي يضب، بساع يخلص راتبي مثل الثواب، بساع يخلص راتبي مثل الثواب، عمر جبته بساع يخلص راتبي مثل الثواب، عمر جبته ما اطلب بس منطلب، وانا وجهي وبدلتي نفس الزراق، انا وجهي وبدلتي نفس الزراق، وجهي مترب كني جاي من الحرب، والقى على الباب ايش كثر محطوطه دين، ايد بالايجار ويد على التصب، وانا وجهي وبدلتي نفس الزراق، وجهي مترب كني جاي من الحرب، والقى على الباب ايش كثر محطوطه دين، ايد بالايجار ويد على التصب، ويقطعون العطل وانا اقطع عشاي، ويقطعون العطل وانا اقطع عشاي. هنا أنا يبدي الصدق حرقان القلب، خايبين جروه شرب اطفال من يتمرضون، جروه شرب اطفال من يتمرضون، وماشكي بس على الحسين من اطب، واحنا بزرك، احنا بزرك ولا بيك من الغريب، يصب نفطك للدول وعيونه صب، وانتخبنا لك شو انتخبنا لك، خناجر كلها عوج، ويلا قلب دلال كم ما تنشرب، خرز وانطشينا ما صرت لنا خير، قلوب بيك الشققت مثل الكتب، خرز وانطشينا ما صرت لنا خير، قلوب بيك الشققت مثل الكتب، تارسينك صور بس تارسنا شيء، تارسينك صور بس تارسنا شيب، وخذت وين الماي ناموا من غلب، وخذت وين الشاربة بالقوة خاط، وطن عايش للحرب ما بيك حب، ابني حسرة علي يفكر ببنطرون، وابنك مرتب وعايز بس نصب، وابن حج فلان لو سفره يروح 180 ما يكفن شرب.